MFM. سخافة منحطه، اي واحد يقول يحرف اللقب نتاعي منحط وماهوش مؤدب وساقط وماهوش عبد وما يرتقيش المستوى الشعب التونسي. بالساعة صحيت يا المسدود. حلوة المسدود هذه، اسمعني. طريقك مسدود. فما joueur في السعودية اللقب تاعو بصاص. فما اسامي اخرى ما عليناش في ذكرها. نقول فيها باللهجة التونسيه، نعرف معنا البصاص. ها حشاك سي ابراهيم، سي ابراهيم العباد تحبك. لا لا، ولا عين وراس، انا يحب والله يحبوك. اخرى، لكن راهو اسمع قبيلتي. الشاذ نغنيو معاكم. الشاذ يحفظ ولا يقاس عليه. سي زياد اللي قال كلمة ظهر رجال صناديد، فعيب عيب. انا تليفون بس قصاص شخص قصاص كما، اما لقب عائلي ما تمساش ومش مسموح لك. وهذا اللي مازال واحد يقول مش عارف ايش نعمل. بساس بساس. واضح سي ابراهيم. طارق مستويات منحطه ضحله. يا سي ابراهيم واضح واضح هكا. سي ابراهيم الشاذ يحفظ ولا يقاس عليه. باش ناخذ بيت بساعة بساعة. يا تير ملوح لشكون مروح، يا تير ملوح بقصيدة لاجي والترقي نواح. واضح، يعطيك الصحة أحمد الماجري. عندنا تليفون نقول ألو. ألو. ألو عسلامة. عسلامة، راديو MFM معايا. أي. والله كلمتكم حاجتي بسي إبراهيم القصاص. أي. معاك ساعة خلينا نعرف روحي، معاك رياض السليتي. شنو تعمل في الدنيا سيدي؟ شنو تعمل في الدنيا أنت؟ أي نقول لك. أي. رياض السليتي رئيس حزب الأفق تونس. في رئيس حزب أفق تونس. أفق تونس. مش من تابع فاق هذا ولا حاجة؟ لا لا مش كيف. طيب باهي. سي نبيل ابراهيم هذا كان وعدني اول ما اسست الحزب نتاعي باش ينضم لي، و déjà عطيته 5 ملايين كاش وخلاها بيا ومشى الحزب نتاع الباجي القايد السبسي. donc وقتاش هذا يا سي رياض؟ والله عنده صافي مده، وتو برجولية حاجتي بفلوسي، شو معناه ياخذ 5 ملايين؟ على انا اساس فهمته سي رياض هكا معناتها يا اخي بيع وشريه هي. normalement الرجال بالكلمة ولا؟ Normalement الرجال بالكلمة، نعرف اني الراجل بكلمته. Donc قلت له 5 ملايين وعطيتهم له كاش، ومعناها حتى كي نطلبه في تليفونه ما يهزش وكل شيء وخليها بيا معناها. Donc نحب فلوسي، sinon خليه بحذاكم في الاستديو هاني جاي تو. اولا سي ابراهيم مش تعرفوا سي رياض شنو؟ سي ابراهيم رجع له 5 ملايين نتاعو الراجل. ثانيا مازال ما جابتش امه هل يشري القصاص ب5 ولا ب500 ولا بمليار. امها مازالت صبية، مازالت ما عرستش للاسف الشديد. مش انت تشتريني ب5 ملايين، دفعوا فيا مئات الملايين واني مش للبيع يا سيدي. تفهم فيا؟ اسمعني جاي يا ودي يهديك ربي. تفهم فيا؟ باهي نفهم فيك. اي 5 ملايين قال لي 5 ملايين دفعوا فيا وراهم قداش نصفر واني مش للبيع. والامور هذه وهاني قاعد هنا مش خارج على فكرة. مرحبا بيك. اما راك وصلت هنا وتطلع كذاب، لا يفكك لا رئيس الحكومة لا رئيس. يا سي رياض سامحني ربي سامحني. يا سي رياض يا سي رياض سي رياض سامحني سي ابراهيم. الشهود عندك شهود، ما كل شيء والله بدي الكذب جايز تو. اسمع اتقي الله انت على المباشر تو. يا سي رياض هي normalement الكلمة دي تقولها الروح معناها. وحزب وفق، يعني انت تو توري فينا في الفق الجميل، انت طلعت سحاب اظلم. لا نحترموا الاحزاب الاخرى. ما نحترمش السيد. يا سي نحترموا يا ودي، انا احترام نتاعك يطعني في عرضي وشرفي. يقول ليش يا عم السيد حجج عنده شي وثيقة ولا حاجة؟ عندك وثيقة سي رياض انت تثبت لي؟ اعطاك عندي وثيقة وعندي سي ابراهيم رجع له 5 ملايين نتاعو. اسمعني ولد عمي، اسمعني ولد عمي، هاني قاعد في الاستوديو، ها حذايا الرجال الكل، تجي هني وما توريش الحجج والبراهين نتاع كل واحد نطيشك بالطابق الرابع. باهي باهي سي رياض يا سي رياض سامحني يا سي رياض سامحني. انت قعدت معاه شنو حكيتوا؟ شنو دار بيناتكم انت وسي ابراهيم؟ قلت له تجي معايا للحزب نتاعي، قال لي نجي معاك على شرط تعطيني 5 ملايين، وقال لي كان فما زاد نجم ندورك بجماعة من العريضة ونجيبهم معاك في الحزب. تدخل في العريضة سي ابراهيم انت معناتها. والله يا اخي ثم ناس الكذب عندهم كل هواء يتنفس كذب يعني، فما أنا ما نردش على المستويات هذه لأن بصراحة مستويات. يا ودي سامحني، ما أنا إنسان محترم، أنت اللي احترم نفسك، أنت اللي احترم نفسك، تتمشي تموت وربي تيسلك راهو، تتوقف بين يدين ربك. لا تيفكك. تو انت تحب ترهدل الجماعة يحطوكش كاتب دولة، وزير، والي. اسمعني جاي ودي سايب عليك. اسمع، ما اسمحش، انا ما اسمحش. يا اسمح لي ولا ما تسمحش، يا اسمح لي. لا ما تسمحليش. ما نحس. هذه رئيس حزب ويبدا وهو كذاب. هذا غدوه كان يحكم تونس ايش يعمل؟ هذا كذاب. ابراهيم يعيشك، تنوي يعيشك. لا ما يجيش. ربي تصور انسان رئيس حزب وكل مستواه. ابراهيم يا ودي اسمع، اسمعني جاي بدل الافق سميه حزبك حزب مسيلمة الكذاب خير لك، فهمت؟ لان انت والله نحاربك انت بسلاح ولا خليك تحكم تونس، لانك انت بداتها بالكذب وتحكم في شعب بالكذب. والله نذبحك قبل ما تصل. عندك نتعلم من عندك، نتعلم من عندي. انت كذاب يا راجل، عيب عليك. انا ما نكذبش والله، ما نكذبها لاني خاف ربي، لان ما ينطق من قول الله علي رقيب عتيد. انا عارف ملك على اليمين وملك على اليسار يسجلوا عليا، ما نكذبش وما نتهمش الناس جزافا وكاكا. عيب عليك يا راجل. قال لك رئيس حزب، لازم انت وعائلتك وولدك. يا سي رياض، يا سي رياض، كان عندك وثيقة باش ارفع دعوه هكا هو. والله العظيم تفضل يا دعوه باش نجي ماكس. مش غريبة، مش غريبة في تونس. ونجيب الشهود ونشوف شكون يطيش الاخر من الشباك معناها. باهي بربي اسمعني، بلاش خويا، بلاش عنف لا حتى شيء، خلينا نحكيو مع بعضنا. لا في شرفي وكرامتي، اذا ما شنو تعمل؟ اذا ما نعرفش ندافع على كرامتي وشرفي ندافع على شرفك انت. يا سي ابراهيم يطلع كذاب. اللوحة مش شباك هذه. شنو شباك هذه؟ اللوحة مش شباك. يطلع كذاب، رئيس حزب وكذاب. يا نبيل كلم ال pompier باش هذا رئيس حزب كذاب هذا. باهي نقص الموضوع، نقص الموضوع. قص والله قصة في كرومته، كذاب هذا. خاب كرومتي انا. كرومته هو. لا انا عندك الزوز راه، الرهدين اللحاس والكذاب. من واضح واضح. يعطيك الصحة يا سي رياض. كذب هو، بالكش ما كذبش. يا سي رياض ما كذبش. سي رياض، سي رياض. الو الو. oui. عليه حرام عليك. شنو حرام عليك؟ حرام عليك اللي طلب حقه ولا حرام عليه زاد؟ لا يحق لك حق لا دنيا لا اخره. حرام عليك طيحته في piège يا سي رياض. ما يطيحنيش يا ودي هذا. لا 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 ما فهمتش، ما فهمتش يا ودي. اتهموني السبسي اعطاني فلوس، واتهموني الهاشمي اعطاني فلوس يا سي ابراهيم، وكليت طريحه وردوني ظالم تو شاكين فيا يا سي ابراهيم. يا ودي سيب عليك. هذايا مقلب فيك انت تو في الراديو. caméra cachée، caméra cachée. هذا microphone caché هذا. خرجت مني. خلينا نشتغلوا.